نسمع معكم، مش نسمع معكم، شوفوا انا نعلق، انتم شوفوا الفيديو الصامت هذا بدون صوت وانا نعلق لكم. شوفوا الفيديو نعلق لكم. OK، آية بسم الله، نبدا نعلق لكم. خلونا نبداو من اللقطة الاولى ونجو رايحين. ناس نشوف هنا الشيخ تميم راه يقول له راك تشوف يا تبون، والله عندك الحق، قلتها لي وما سمعتكش. راك تشوف عرضته او يضحك، عرضته ونكار الخير، كبرنا بالحمار ورجعناه راجل، زعرط ولد الحرام ورجع لحلاسه. هذه راهو تميم يقولها لتبون. بعد كده تبون يقول له يا ودي على بالي انا، شوف بعثت له ووصيت له وقلت له روح تحضر معانا وكذا، لكن ما فهمش. الله يسهل. قول له تبون، قول له اختك من لعب الذر، اختك. هيا هيا هيا، صح بقى على خير، هيا صح، روح روح شوف الضيف تاعك روح. بعد كي يجي واش راكم يا الشبيبه، واش لاباس، ça va؟ راكم تشوفوا واش دار الخبيث هذاك. وانت déjà انت تاع الاردن نشفى يعني شدها لك، تبعث لي وليدك وانت ما تحضرش. واش هذا لعب الذر هذا؟ يا خلينا هاي. ومن بعد كي يقول للسيسي، يقول له خلينا من لعب الذر، هيا روح نتفاهموا على الامور تاع الكبار، احنا كبار نهضروا على الامور الكبيره. ويمشي معاه ويروح معاه بعيد حتى القاعه. شوف هم يتمشاو الزعماء، زعيم مصر مع زعيم الجزائر، وهم رايحين. ايا الزعماء يمشوا، الصحافة تتبع فيهم. ومن بعد كان هنايا مع تاع السعودية يقول له شوف رانا جايين نتفرجوا الماتش، ما تطلب مني السماح، ما نطلب منك السماح، هاي خلينا نتفرجوا الماتش، خلينا شوف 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 الماتش، شوف شوف، خلينا نكملوا الماتش ومن بعد نتفاهموا. هاي خلينا نكملوا الماتش ومن بعد نتفاهموا. ويروحوا الماتش. يعني.